عالسلامة، مرحبا بكم على شين يوتيوب لا فالور ابسولو. شين فيه دي فيديو مواد علمية ولا مواد أخرى. الفيديو متاعنا اليوم إن شاء الله باش يكون موجه للتلامذة مستوى بكالوريا اللي نتمنوا لهم النجاح والتوفيق في كونكور لا فان داني. بعد ما تفرجوا في الفيديو متاعنا ما تنسوش باش تشتركوا وتنزلوا على سابوني باش توصلكم الفيديوهات الجديدة وتوصلنا زاد الاقتراحات متاعكم. الفيديو متاعنا اليوم باش نتعلموا فيه كيفاش نعملوا ريزونمون بار لابسورد اون اريثميتيك. اش معناه ريزونمون بار لابسورد؟ إذا كان عندي باغ اكزومبل باش نبين اللي الور بي، معناها إذا كان عندي باش تعطيني بي باش نبينها صحيحة. واش نعمل؟ نقول اللي إذا كان عندي اون سيبوز كو تعطيني نون بي يلزمني نبينها غلط. باش نمشي من نون بي ريزولتا، معناها باش نمشي نون بي ونرجع نلقاها تعطيني نو معناها إذا كان عندي نون بي ما عنديش هذه هي كيفاش الريزونمون بار لابسورد. نشوفوها في ليكزومبل نفهموها خير. هنا لينونسي نتاعي l'exercice نتاع l'arithmétique باش نصلحوه اليوم par l'absurde. عندي soit x, y et z trois entiers relatifs. Montrer que si x au cube plus y au cube plus z au cube est divisible par 9, alors x ou y ou z est divisible par 3. باهي في الريبونس نتاعنا باش نعمل ريزونمون بار لابسورد. اش معناه ريزونمون بار لابسورد؟ يلزمني اون فا باش نقولوا on suppose que si x au cube plus y au cube plus z au cube est divisible par 9, ناخذ هذه vrai. alors x معناها لا x ولا y ولا z sont divisibles par 3. باش نبينها اللي هي غلطة. إذا كان بينها غلطة معناها فورسيمون إذا كان هذيا x كوب بلس y كوب بلس z كوب ديفيزيبل بار 9، alors فورسيمون يلزم x وإلا y وإلا z est divisible par 3. هذه هيش معناها لابسورد. كيما قلنا باش نخرج هذه باش ناخذها دوني x au cube plus y au cube plus z au cube est congru à 0 modulo 9. واش معناها congru à 0 modulo 9؟ هذه تعني اللي السوم تاع لي كوب نتاعهم ثلاثة est divisible par 9. معناها كي نقسم x au cube plus y cube plus z cube sur 9 on va obtenir un entier معناها عدد والريست زيرو. هذا واش معناها divisible par 9؟ تكتب sous la forme de congruence. باهي ريزونمون بار لابسورد اش معناها؟ إذا كان هذه صحيحة on va supposer اللي x لا x ولا y ولا z ne sont pas divisibles par 3. نولي واش نعمل؟ باش نخرج من اللي هما ما فيهمش حتى واحد divisible par 3 وباش نحاول نرجع اني نبين اللي هي ما تعطينيش ليبوتيز نتاعي، معناها باش تعكس لي ليبوتيز نتاعي. دونك تولي بار لابسورد فورسيمون إذا كان ليبوتيز نتاعي صحيحة فورسيمون ريزولتا هذه هي الصحيحة. هذه هي كيفاش ريزونمون بار لابسورد. باهي كيما قلنا on va supposer que x ou y ou z ne sont pas divisibles par 3. واش معناها؟ supposons que les trois entiers x, y, z ne sont pas divisibles par 3. واش معناها ne sont pas divisibles par 3؟ معناها نقسموهم على 3 باش يجيني عدد ويبقى لي الريست لازم يكون ساعة ستريكتمون انفيريور 3. معناها باش نقسم على 3 الريست إذا كان باش يجيني صفر معناها ما عنديش ريست، معناها اللي ديفيزيبل. دونك فورسيمون لازم يكون يا 1 يا 2. إذا كان باش يجي 3 دونك كيف نجم نزيد نقسم مرة أخرى على 3 ويجيني ريست زيرو. دونك لي ريست إذا كان ماهيش عدد ان اونتي اي نون ديفيزيبل بار 3 الور العدد هذاك الريست نتاع ديفيزيون اوكليديان نتاعو بار 3 اي ايكالا فورسيمون 1 او 2. معناها زد مع supposons l'entier باش نسموه x alors x est congru à 1 modulo 3 ou x est congru à 2 modulo 3. هذه واش معناها؟ باهي نرجعوا للسيبوزيسيون تاعنا ونا سيبوزي اللي الريزولتا غالطة اللي هي معناها ما فيهمش حتى واحد ديفيزيبل بار 3. هنا علاش ولت اي لهنا؟ خاطر او اذا كان باش نعمل العكس نتاعها باش تولي لي اي اكس او y و زد اي ديفيزيبل بار 3 النوم نتاعها ولا العكس نتاعها اكس اي y اي زد نو سون با ديفيزيبل بار 3. كلهم ما فيهمش حتى واحد ديفيزيبل، كلهم ما يتقسموش على 3. باهي نرجعوا الريست دون لا ديفيزيون. واذا كان باش نعمل كوب لهنا اكس او كوب و y كوب و زد كوب كيف باش نقسم اكس او كوب على اكس على 3 اكس او كوب باش نقسمها على 3 او كوب اللي هي 9. هذا كيفاش نعمل الباساج نتاعي؟ خاطر عندي x congru à par exemple x est congru à 1 modulo 3 alors x au cube est congru à
1 بويسونس 3 مودولو 3 بويسونس 3، معناها باش نتعدي البويسونس لهم الكل. باهي الكوب باش يولي قلنا الريست من هنا باش نتاع الديفيزيون بار 3 باش يجيني 1 و 2، باش نعمل بويسونس 3 باش تولي لي 1 بويسونس 3 اللي هو 1، والا 2 puissance 3 اللي هي 8. Les restes de la division par 9 du cube d'un nombre entier sont 0 وإلا 1 وإلا 8. باهي دونك ici les restes de x au cube و y au cube و z au cube كيما خذيناهم لهنا قلنا ماهمش ديفيزيبل بار 3، معناها الريست نتاعهم 1 و 2. إذا كان باش نعمل الكوب نتاع الان باش يعطيني 1 والكوب نتاع 2 يعطيني 8. لهنا هذه الريست اون جينيرال، هذه الريست اون جينيرال. اما في ليكزومبل نتاعنا نحنا ماهمش ديفيزيبل بار 9 باش تعطيني الريست 1 اي 8. باهي تو باش نتعدى، نحنا ما خدمنا بالسوم باش نشوف السوم اكس او كوب بلس ايكغيك او كوب بلس زد او كوب، الريست نتاعها باش يولي الريست نتاع الاولى باش يعطيني مثلا باش نجرب الكومبينيزونات اللي يعطيوهم لي. شنو لي كومبينيزون اللي عندي؟ لي سوم دو 3 نومبر بري معناها بين 1 و 8 باش نجمعهم. بار اكزومبل 1 بلس 1 بلس 1 باش يعطيني 3، والا 1 بلس 1 ومن بعد نزيد 8 باش يعطوني 10، والا 1 ومن بعد 8 و 8 يعطوني 17، و8 و كلهم 8 باش يعطوني 24. لهنا هذوما الكل كي نثبت معناها كاني جمعت السوم نتاعهم نتاع الكوب باش نشوف لي ريست نتاعهم. 3 ني با ديفيزيبل بار 9، 10 ني با ديفيزيبل بار 9 علاش خاطر تعطيني 1 والريست 1 دونك ماهيش ديفيزيبل. 17 باش تعطيني 1 ريست 8 دونك ماهيش ديفيزيبل. وقتاش ديفيزيبل؟ كاين كيبدا ريست يقال 0. 24 باش تعطيني 2 والريست 6 دونك ماهيش ديفيزيبل. هنا اش تحصلنا؟ تحصلنا اذا كان اكس اي y اي زد نو سون با ديفيزيبل بار 3 تعدينا للكوب نتاع كل واحد وشفنا الريست قداش، ومن بعد تعدينا للسوم دي كوب بالطبيعه باش نتعدوا بالسوم نتاع لي ريست. هذه عطتني شنو؟ عطتني اللي حتى السوم نتاع لو كوب ماهيش ديفيزيبل بار 9. ايش معناها لهنا؟ دون سو كا لا سوم اللي هي اكس كوب بلس y كوب بلس زد كوب، يعني جربنا لي ريست نتاعهم نلقاهم ماهوش صفر، دونك ماهمش السوم دي كوب ماهيش ديفيزيبل بار 9. اوركو نحنا حبينا نبينوا باش نبينوا هذه غلطه يلزم هذه تبقى لنا فري، اوركو هي نحنا بينا اللي هي ماهيش فري دونك سي ابسورد، معناها باش تكون هذه غلطه سي ابسورد. دونك الكونتراديكسيون عندنا فورسيمون اذا كان باش نخرج من الاكس كوب بلس y كوب بلس زد كوب ديفيزيبل بار 9 يلزم تكون واحده منهم ديفيزيبل بار 3. هذه واش معناها الكونتراديكسيون؟ معناها نحنا سيبوزينا اللي الاولى نتاعنا صحيح خرجنا منها معناها هي هيبوتيز، و اون سيبوزي هي كونديسيون، هذه الاولى مش هيبوتيز، هذه الكونديسيون نتاعي. اون سيبوزي اللي ليبوتيز هذه غلطه، اللي ريزلتا هذه غلطه، وانا سيبوزي اللي العكس نتاعها، ومن بعد خدمنا نلقوا العكس نتاعها يرجعنا اللي الديبار غلط. دونك ثم كونتراديكسيون، ثم حاجه مش عاديه. يلزم فورسيمون تكون اذا كان هذه صحيحه يلزم يكون ريزلتا نتاعي صحيح، اذا كان ريزلتا غلط ورجعني لهذه غلطه دونك كونتراديكسيون، وهذه هي لابسورديتي. معناها تو بينا بار لابسورد، كي نقولوا بار لابسورد معناها في الاخر لازم نتحصل على كونتراديكسيون، معناها الريزلتا تكون ماهيش كونفورم للديبار نتاعنا. دونك بينا اللي حبينا نبينوه معناها كيف لهنا. باهي ان شاء الله تكونوا فهمتوا الفيديو نتاعنا، وان شاء الله تتعلموا كيفاش تستعملوا ريزونمون بار لابسورد في الاريثميتيك ولا غير الاريثميتيك. وما تنسوش بعد ما تفرجوا في الفيديو باش تنزلوا على سابوني باش توصلنا الاقتراحات نتاعكم وتوصلكم الفيديوهات نتاعنا جديدة ان شاء الله، وبالنجاح والتوفيق لتلامذة البكالوريا وتلامذة الكل. مرحبا بكم.